تركشون على التنظيف؟ لا لا. لا، مصافين الحمد لله، مصافين الحمد لله. عليك انت شنو الجدول عندك؟ عادي، يعني انا هي بيناتنا اكثر شيء عمتي هي عليها الطبخ، واحنا انا وياها مواعين، تنظيف، يعني تنظيف. مسح عليك، ماكو لا مسح ولا ما مسح. عاد كلها مشهورة. هسه. هي اسوي، يعني مو هن، يعني مثلا والدتي موجوده، هي اختي، فما واقع علي هو المسؤوليه. المسؤولية اكبر من عندها، هي بعدها طفله صغيرة يعني. شنو هاي؟ جاوبيها، شنو طفله؟ احنا نعتبرها يعني طفله بالنسبة من جانبك حبيبتي. ايوه، بعد احسن. اصغر واحدة بالعائله. من جانبك عمري. عمري. خليش طفله، خليش طفله احسن، لا يروح عليك اشياء مال كبار، المزح والكنز والطبخ، خليش طفله. اي، هذا احسن. وظيفتك شنو؟ انا موظفة بالكهرباء. دوامك سهل بالكهرباء؟ لا والله صعب. صدق؟ كل شيء تداوم؟ يوميا.